السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كيولى كيتكرر بزاف وسط الفيسبوك، اليوتيوب، حتى في الهضرة اليومية. علاش الشباب ما بقاوش باغيين الزواج؟ وعلاش ولا كاين هذا الكره بين النساء والرجال؟ شنو واقع؟ واش حنا مشينا في شي طريق غلط؟ خلونا نبداو من البداية. الزواج ماشي غير ورقة، ماشي غير حفلة، وماشي غير صداق. الزواج كان ديما مشروع ديال العشرة، ديال المشاركة، ديال الامان، ديال التربية، وديال وحدة كتعاونك توقف وجه الحياة. ولكن اليوم بزاف ديال الشباب بداو كيشوفوه بحال الحبس، بحال المصيدة، الحرب والحقرة. علاش؟